فتنة مضلة. يا رب، أحمدك حمدا يليق بجلالك وجمالك وكمالك، وأصلي على نبيك خير الورى ورسولك، وأسألك اللهم خشيتك في الغيب والشهادة، وأسألك كلمة الحق في الغضب والرضا، وأسألك القصد في الفقر والغنى، وأسألك نعيما لا ينفد، وأسألك قرة عين لا تنقطع، وأسألك يا الله الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. يا رب، أحمدك حمدا يليق بجلالك وجمالك وكمالك، وأصلي على نبيك خير الورى ورسولك، وأسألك اللهم خشيتك في الغيب والشهادة، وأسألك كلمة الحق في الغضب والرضا، وأسألك القصد في الفقر والغنى، وأسألك نعيما لا ينفد، وأسألك قرة عين لا تنقطع، وأسألك يا الله الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. يا رب، أحمدك حمدا يليق بجلالك وجمالك وكمالك، وأصلي على نبيك خير الورى ورسولك، وأسألك اللهم خشيتك في الغيب والشهادة، وأسألك كلمة الحق في الغضب والرضا، وأسألك القصد في الفقر والغنى، وأسألك نعيما لا ينفد، وأسألك قرة عين لا تنقطع، وأسألك يا الله الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. يا رب، أحمدك حمدا يليق بجلالك وجمالك وكمالك، وأصلي على نبيك خير الورى ورسولك، وأسألك اللهم خشيتك في الغيب والشهادة، وأسألك كلمة الحق في الغضب والرضا، وأسألك القصد في الفقر والغنى، وأسألك نعيما لا ينفد، وأسألك قرة عين لا تنقطع، وأسألك يا الله الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. يا رب، أحمدك حمدا يليق بجلالك وجمالك وكمالك، وأصلي على نبيك خير الورى ورسولك، وأسألك اللهم خشيتك في الغيب والشهادة، وأسألك كلمة الحق في الغضب والرضا، وأسألك القصد في الفقر والغنى، وأسألك نعيما لا ينفد، وأسألك قرة عين لا تنقطع، وأسألك يا الله الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. يا رب، أحمد
أحمدك حمدا يليق بجلالك وجمالك وكمالك، وأصلي على نبيك خير الورى ورسولك، وأسألك اللهم خشيتك في الغيب والشهادة، وأسألك كلمة الحق في الغضب والرضا، وأسألك القصد في الفقر والغنى، وأسألك نعيما لا ينفد، وأسألك قرة عين لا تنقطع، وأسألك يا الله الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. يا رب أحمدك حمدا يليق بجلالك وجمالك وكمالك، وأصلي على نبيك خير الورى ورسولك، وأسألك اللهم خشيتك في الغيب والشهادة، وأسألك كلمة الحق في الغضب والرضا، وأسألك القصد في الفقر والغنى، وأسألك نعيما لا ينفد، وأسألك قرة عين لا تنقطع، وأسألك يا الله الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. يا رب أحمدك حمدا يليق بجلالك وجمالك وكمالك، وأصلي على نبيك خير الورى ورسولك، وأسألك اللهم خشيتك في الغيب والشهادة، وأسألك كلمة الحق في الغضب والرضا، وأسألك القصد في الفقر والغنى، وأسألك نعيما لا ينفد، وأسألك قرة عين لا تنقطع، وأسألك يا الله الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. يا رب أحمدك حمدا يليق بجلالك وجمالك وكمالك، وأصلي على نبيك خير الورى ورسولك، وأسألك اللهم خشيتك في الغيب والشهادة، وأسألك كلمة الحق في الغضب والرضا، وأسألك القصد في الفقر والغنى، وأسألك نعيما لا ينفد، وأسألك قرة عين لا تنقطع، وأسألك يا الله الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك. وش خليته يا عساف؟ هذا علمك دعاء تقوله بعد الوضوء مباشرة ويغفل عنه الكثير. أنا لا أرجي غير جبار السماء ولا أهاب، بيني وبين الله من ثقتي بلطف الله باب، أبدا ألوذ به وتعرفني الأرائك والرحاب، لي عنده من أدمعي كنز تضيق به العياب، يا رب بابك لا يرد اللائذين به حجابه، مفتاحه بيدي يقين لا يلم به ارتياب، ومحبة لك لا تكدر بالرياء ولا تشاب، وعبادة لا الحشر أملاها علي ولا الثواب، وإذا سألت عن الذنوب فإن أدمعي الجواب، هي في يميني حين أبسطها لرحمتك الكتاب، إني لأغبط عاكفين على الذنوب وما أناب، لو لم يكونوا واثقين بعفوك الهاني لتاب، منهم غدا لكنوز رحمتك اختطاف وانتحاب،